ركبت القطار اليوم، الناس كتار والأصوات أعلى من اللازم. بس فجأة حطيت السماعات وسكرت كل شي حوالي. ما كنت عم بسمع شي، بس كنت عم شوف الكل. شفت عم تحاول تهدي ابنها والتعب مرسوم على وجهها أكتر من أي كلمة تانية. شفت شاب عم يبتسم لموبايله بس عيونك كنت عم تقول شي تاني. شفت ناس عم ياكلوا بلا صوت بس كل لقمة إلها ملامح. بهديك اللحظة فهمت أن الضجيج بخلينا ننسى ننتبه لوجوه بعض أحيانا، وأنه أحيانا لما نسكت العالم تسمع الحقيقة بشكل أفضل.